كبير من الجنود، وهذه التعزيزات الكبيرة كانت في مواجهتها مسدس، مسدس في مواجهة مخرز الاحتلال وعدوانه على كل ما آليات عسكرية هنا ومن أسلحة فتاكة. ابعدوا هيك يا شباب. يا اخوان يلا على البوابة، وسعوا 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 على البوابة. استنى استنى. اسمع.